هاي البنات كريكيعات ديالي، كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم بغيت نشارك معكم مجموعة ديال الفيتامينات اللي كنستعمل واللي ضروري تستعملها اي وحده، اي انثى، يعني اي انثى راه كتحتاج هاد الفيتامينات هادو. وهادو بعض الفيتامينات اللي غادي نشاركهم معكم ونهضر لكم عليهم شوية، لانهم مهمين بزاف للانثى خاصة، وخاصة اذا كانوا عندها وليدات وعندها يعني الحركة بزاف، يعني راه كتبقى مع الوقت كتحس بالعياء والفشل في الجسم ديالها، ويعني بزاف ديال العوامل تتاثر علينا، الولادة تتاثر علينا، يعني التربية ديال الابناء، وبزاف ديال الاحتكاكات في الحياة اليومية اللي كيخليوك كتفقدي القوة ديالك، وحتى نقدروا نقولوا حتى الجمال ديالك تقدري تفقديه مع يعني كثرة الهموم في هذه الدنيا وكثرة المشاغل. يعني حنا كأنثى كنحتاجو بزاف ديال الفيتامين يكونوا معنا، خاصة فاش كنكونوا يعني في هاد يعني في الانثى، خاصة فاش كتكون مزوجه وعندها وليدات وعندها هموم الحياة اللي عادية كيعيشها اي واحد. كاين فيتامينات اللي ضروري ما نبقاو ناخذوهم، مفيدين بزاف للجسم من الداخل، كيعاونوا الجسم من الداخل ومن برا. يعني من الداخل تيعطيوك قوة، ومن برا تيعطيوك جمال، وكيعطيوك اشراقه للبشره ديالك، وتيخليوك ما امكن البشرة ديالك تكون زوينة وما يجيوهاش تجاعيد، ومن الداخل تولي عندك القوة. يعني بزاف د الحوايج في هاد الفيتامين اللي نهضروا عليهم شوية اليوم. بحال دابا كاين هذا هانتوما، هذا هو العكبر كما كنعرفوا حنا بالعربية. هذا العكبر، هذا سميتو بروبونوم، العكبر اللي كنقولوا بالعربية. تقدروا تبحثوا عليه وتاكدوا منه، هضر عليه بزاف ديال الاطباء تينصحوا به، بحال الفايد، بحال بزاف ديال الدكاترة كيهضروا عليه. هذا العكبر كتنتجو النحلة، كتنتجو باش تحمي الخلية ديالها من التعفن، وكيقولوا بلي ان هذا العكبر هذا كيحمينا من الله يحفظ من الامراض الخبيثة كمرض السرطان. هو قال لك فاش بحثت عليه انا لقيته بلي مرض السرطان الا كان كبير كي بحال كيقتلو، بحال كينشفو، بحال كيبسو، ما تيخليهش يزيد يكبر. هذه كانت كتنتجها الخلية النحلة الخلية ديالها باش تحميها من اي حاجة خايبة ما كتقدرش توصل لها، كتقدرش توصل حتى لحاجة خايبة ملي كتنتجها. المهم هذا العكبر تقدروا تزيدوا تبحثوا عليه وتعرفوه، مهم بزاف. كناخذوه من المحلات اللي كيبيعوا bio، كاين في اي بلاصة، في la pharmacie، في les supermarchés. غير هو ما افضل تمشيو للبلايص اللي تيكونوا فيهم bio. حنا عندنا des magasins اللي خاصين بهاد الحوايج les bio، وكاين حتى supermarché واحد البلاصة كتكون فيها مكتوبة فيها bio، كتلقايها فيها، كتلقاي هادي، كتلقاي سبيرولينا، كتلقاي بزاف الحوايج تما. ها هذا احنا تكلمنا عليه. وكاين هذا نوريكم بعدا هذا، واخا باينين في الصورة، ولكن نوريكم الداخل. هما بالنسبة لهادو، هادي فيتامين D، فيتامين D 3 اللي محتاجها اي وحده، اي فتاة، اي امراة عندها وليدات ولا ما عندهاش، محتاجه لهاد فيتامين D. كاينه كينات، وكاينه هادي على شكل قطيرات، كتشديها مثلا بغيتي تحطيها في la salade، بغيتي ديريها في كويس ديال الماء وتشربيها، كتديو جوج قطيرات هكا وتشربيهم في النهار. vitamine D3 مهمة بزاف لينا الفتيات والله، vitamine D مهمة بزاف. كاينه كما قلنا كاينه وكاينه هكا على شكل قطيره، يعني كتاخدي دوك القطيرات وكديريهم مثلا فوق la salade ولا في كويس د الماء، ولا ديريها في معلقه وتشربيها، ديريها جوج قطيرات في معلقه صغيرة وتشربيها، وتشربي موراها كويس د الماء. المهم هي كتفضل باش تشربيها في النهار، مع كتشربيها كتحركي شوية مع الشميشه وداكشي كتستافدي منها، وما تشربيهاش في الليل. شنو اخر كاين؟ كاين هذا vitamine K، هذا vitamine K اللي حتى هو مهم بزاف. ودائما كما قلنا تمشيو للبلايص اللي كيبيعوا هادشي bio. هادو vitamine K اللي حتى هو مهم بزاف للجسم ديالنا حنا كأنثى، مهم بزاف هاد vitamine K، مهم بزاف للجسم ديالنا. نحلوه حتى هو، ها هي القريعه ديالو، ها القريعه ديالو كي دايرة. ممكن تقدروا تلقاوه petite capsule بحال هذا، تقدروا تلقاوه على هذا الشكل. هذه هي vitamine K اللي زوينة بزاف، تقدروا تبحثوا عليها حتى هي زوينة بزاف الداخل ديالنا، العظام ديالنا، الجسم ديالنا من الداخل. وكما قلنا هادشي ملي كنشربوه لداخل راه كيعطي نتيجة للداخل وكيعطي نتيجة حتى برا، تيبين البشرة ديالك باقا صغيرة، تيعطيك واحد الرشاقه، كتبان البشرة ديالك مغديه وهذا ماشي باهته وناشفه. هادو المهم هادو بعض الاشياء اللي تيعاونونا. وكاين واحد الحاجة زوينة اللي كلشي كيهضر عليها وغادي ندير عليها غنهضر عليها حتى هي وندير عليها فيديو اللي زوينة بزاف، هي الفطر الريشي. هذا كتشري حتى هو من bio، حتى هو كتشريه من bio اولا دومانديه في sur internet ولا la pharmacie، ما عرفتش، قدر parapharmacie يقدر يجيبولك، ال pharmacie ما عرفتش. ولكن هذا الفطر الريشي كلشي عارفو، كلشي دابا كيهضر عليه. هذا انا عندي فطر ريشي مع gingembre، يعني عندي فيه الفطر الريشي مخلط بسكنجبير بالزنجبيل. فطر الريشي تيكون حميمر، هو يعني ما شاء الله دل عليا. هادو هما الكينات ديالو، دابا ردهم هكا. الكينات ديالو هادي ضروري تكون في ديك البواطه. هادو فطر الريشي البنات تشربوه في الليل، ما تشربوهش في النهار، تشربوه في الليل، في النهار لا ممنوع، لحقاش الا شربتيه في الليل تينعساك وتيرخيك وتيعطيك واحد الراحة جسمانيه، وزوين بزاف للعظام، زوين لهشاشه العظام. فطر الريشي راه غني على التعريف. هادو هما الفيتامينات كلهم اللي عندي. كاين عندي حتى vitamine C، كاين بزاف ديال التخربيقات بعض فينا هما، ولكن قلت نشارك معكم. كنخلي هذه عندي باش ما ننساهاش، ما كنديرهاش في la chambre، كنخليها عندي هنايا فوق البلاكار محطوطة. انا هذه كنخليها ديما هنا فوق البلاكار، حيت دابا انا تنصوركم من la cuisine، راه ماشي la chambre ديالي هذه، ضروري تبقى عندك هنا حتى la cuisine باش ما تنسايهاش.